سلام حبيباتي، مساء الخير. سامحوني طولت عليكم، كانت ما كانش الانترنت. البنات بارطاجيو شوية ال live يطلع. راني درت لكم solde مليح في les robes. اليوم ندير لكم ال live على ال solde تاع روبيت، نقول لكم les prix تاعهم، وغدوه ان شاء الله نحط لكم سلعه جديدة. دخلوا عباية تاع دبي، دخلوا les pochettes. même اليوم نوري لكم دخلوا زوج موديلات جدد تاع الروبه تاع العيد، ثلاث موديلات، اربع موديلات جدد، الباقي les modèles solde. عليكم السلام. هاي البنات بارطاجيو شوية. بداي من هذا، بداي هاي البنات طلعوا شوية، زيدوا. شوفوا كاينه هذه العباية راهي solde، هذه راهي مليون، كانت تدير 1650 ولات مليون. فيها noir ب l'argent وفيها noir بال doré. شوفوا موديلها روعه في لبستها، حطه même ال prix تاعها هايل. البنات هذه العباية راهي مليون، راهي solde، كانت تدير 1650. اهلا ريما، واش راكي؟ اهلا، واش راكي انتي؟ لاباس؟ فيها noir ب l'argenté و noir بال doré، لبستها تحفة. شوفوا في اللبسه هايلة بزاف بزاف، وال prix تاعها البنات راهو هايل. même la qualité تاعها، القماش تاعها قماش الندى، قماشها هايل. هيا نبداو مع اول موديل اللي راهو solde. شوفوا البنات هذا راهو ال prix تاعو ولا 500، يعني prix تاعو هايل، la qualité هايلة. ام بديع وعليكم السلام. البنات هذا راهو 500، يعني الدورو وين الدورو ما تلقاوش هذا ال prix. كان يدير 980 ولا 500، هايل وخفيف وباهي في اللبسه. زيدي la couleur الاخرى تاعو. هاي la couleur ال deuxième تاعو، ال prix تاعو 500. وكاينه هذه la couleur les tailles تاعو من 40 حتى 46، السعر تاعو راهو 500، و les tailles من 40 حتى 46. دنيا مسعي وعليكم السلام. هذا من 40 حتى 46، ال prix تاعو 500. زيدي هيا بدلي. كاين هذا ثاني راهو 500، ثاني كان 980 قلبناه 500، ثاني ال prix تاعو هايل. هذا قدا بقات نحبه، بقات واش من taille؟ هذه 46 و la taille الاخرى. شوفوا البنات، هذا بقى زوج، 44 46، les tailles تاوعو 44 46، وممكن يلبس 42 اللي تحب، يعني حاجة ماشي مزيره. هذا راهو 44 46، ال prix تاعو 500. ان شاء الله هذا العام تعيدوا كامل. شوفوا كاين هذا الموديل ثاني راهو 500، ثاني هايل. هذا ثاني فيه les tailles من 40 حتى 46، يلبس 38، يعني من 38 حتى 46. ال prix تاعو راهو 500. زيتي. كاين ثاني هذا البنات ثاني ولا 500، ثاني les tailles من 40 يلبس حتى 48، هذا 6 8، هذا من 40 حتى يلبس حتى 48. ال prix تاعو 500. زيتي. كاين هذا البنات ثاني les tailles تاوعو من 40 حتى 46، من 38، من 38 ل 46، ثاني ال prix تاعو 500. بارطاجيو شوية ال live في trois couleurs. نسكرو على 7 ميشا 7 ان شاء الله. هذا البنات راهو 500، les tailles تاوعو من 38 حتى 46، موديل ثاني 4 جاي في التول. من 40 حتى 46. زيتي. فايزة واش راكي؟ ça va لاباس؟ هاي الصحة. تحوسي على الجلابة؟ تبدلي، روحي بدلي لها. هاي دوك تبدل لك la taille. والله غير جبت مازلت ما فرستش. غدوة ان شاء الله ربحي. هي غدوة ان شاء الله ربحي. والله غير مازلت. هذه لا ما على بالي، غدوة ربحي وشوفي واش يخرج عليها. مازلت ما فرستهم. كاين البنات هذا الموديل ثاني راهو solde، هذا راهو 1,000,000. شوفوا هايل ثاني، هذا ثاني يلبس les tailles، فيه les tailles يلبس حتى 46 8، يلبس 6 8، ça dépend parce que لباس. هذا ثاني راهو solde، كان 1350 ولا 1,000,000. هايل جاي style تاع دبي هذا، même حطه في اللبسه تاعو في قماشو. زيتي. هذه la couleur ال troisième noir في ال doré. مرحبا من قناة السواق من بيتك، مرحبا بك حبيبتي. هيا بسلامة. هذا الموديل قلنا راهو solde 1,000,000. شوفوا الله يبارك، حطه حطه. شوفوا القماش تاعو، هذا يلبس من 40 حتى 48. زيدي ندى، قلت لك كملي لي تاع 500 مازالو هذو كلام primé. هذا 500. كملي لي تاع 500 ونولي والاخرين. اليوم ان شاء الله نقفل على 7 حتى 7:30. قولي 7:30 ان شاء الله نقفل. مرحبا بكم. كاين البنات هذا الموديل ثاني راهو ولا 500. شوفوا هذه ال rose بقات حبه، صبري نشوف la taille. هذه بقات 46 ال rose. هذا البنات راهو 500. مريم اللي كتاع برا ما جبتش، بصح كاينين موديلات حبي تجي تشوفي. هادو راهم 500. عايشك نعتي ال rose اللي فيها ال doré، دوك نعتها حبيبتي. هادو فيهم les tailles من 40 يلبسوا حتى ل 46 48. هادو راهم 500. زيتي الله يبارك سلعة top واستقبال ما شاء الله، ربي يبارك في رزقك. امين حبيبتي، شكرا ليك. كاينين البنات هادو ثاني راهم ولاو 500. هادو بقاو les tailles 42 44، شوفوا 40 42 44 حتى ل 46 فيهم. هادو 500. ثاني موديل 4. زيتي نتا هذه ال rose هاكي حابة تشوفيها نوريها لك. هذه راهي ال solde تاعها ولا 700، كانت تدير 1100 ولات 700. قماشها خفيف و la marque تاعها راهي premier choix. هذه هي الماركة الاولى اللي في اسطنبول. كاينين هادو البنات ثانية راهم ولاو 500. الله يبارك. اليوم presque راهم les modèles كامل 500. هذه فيها ثاني les tailles من 40 حتى ل 46. ال prix تاعها 500. La qualité premier choix و la marque الاولى اللي في اسطنبول تشيريز بامبوليتا. زيدي الجلابه تاع تيغر ما كانش، ما دخلتش ام زيكو، ما كانش لقيتها، ما كانش، خلصت لهم في اسطنبول والله ما الساعة. عاودت دخلت la robe تاع تيغر. هاي البنات la couleur ال troisième، هذا قلنا 500. حوايج classe و top. شكرا حبيبتي. هذه هذا الموديل فيه trois couleurs، فيه ال jaune وال vert وال rose. فيه les tailles من 40 حتى ل 48. ال prix تاعو 500. زيتي ندى هذيك ال bleu وال mauve. كاين البنات هذا ثاني الموديل فيه من 40 حتى ل 48، ممكن يلبس 50، يعني لازم تجيو تقيسو. هذا ثاني ال prix تاعو راهو 500، راهو solde. يعني اللي كانت واحد تشري ربع مليون تولي تشري زوج. هذا راهو 500. les tailles تاعو من 40 يلبس حتى ل 48، ممكن 50، يعني ماذا بكم تجيو تقيسو. حبيبتي هذه اللي راهي solde العباية خلاص انا هذه راهي مليون، كانت دير 1650 ولات مليون. فيها noir ب l'argenté و noir بال doré. موديل هايل وربعة. حجابات ما كانش solde، كاين غير هذا الموديل، الباقي ال solde كامل راهو في les robes. هذه قلت لكم ولات مليون، راهي premier choix la qualité الاولى. القماش تاعها ثاني premier choix، قماش الندى راهو مليح وخفيف. وفيها deux couleurs، noir بال doré و noir ب l'argenté. فيها les tailles تلبس من 40 حتى ل 48. زيتي ندى هذا هاكي كاين البنات ثاني هذا الموديل راهو ولا 500. فيه les couleurs تاوعو ثاني 4، فيه 4 couleurs. Les tailles من 40 يلبس حتى ل 48 50. موديل هايل. ال prix تاعو راهو 500، يعني prix يعني والله غير ال prix تاعهم قل من اسطنبول بزاف، مش بشوي. يعني درت لكم prix هايل. في les tailles لبس من 40 حتى 48 50. زيتي زيدي les couleurs الاخرين. هذا البنات راهو ولا 700. ثاني موديل ربعة كي تلبس يبان. شوفوا جاي في الفرساشي، شوفوا فيه quatre couleurs. ها هذا راهو ولا 700. حجابات حبيبتي ما كان solde، لا كاين في les robes وكاين موديل واحد تاع العباية. هذا راهو ولا 700. ثاني حطه في اللبسه تاعو. هذا راهو يلبس من 40 حتى ل 50. نسكروا على 7، 7:30 ان شاء الله. هذا راهو فيه les tailles من 40 حتى ل 50. ال prix تاعو 700. موديل حطه خلاص. اليوم نسكروا ان شاء الله على 7، 7:30، يعني ça dépend على الحركة. يعني ديروا حسابكم على 7:30 ان شاء الله. كاين البنات هذا الموديل راهو ولا 800. ثاني يلبس. الاسعار تاعكم هايلة رخيصة بزاف والله، غير راهي قل من اسطنبول قلت لكم بزاف مش بشوي. درت لكم يعني اسعار مليحة بزاف. و les marques راهي premier choix، هذه la marque راهي premier choix، parce que كاينين اللي في ال copie، بصح هذه هي الماركة الاولى اللي في اسطنبول. هذه راهي ولات 800 البنات. هذه بقات تلبس 44 46 48 44 46 48 ممكن 50، ça dépend. هذه ال prix تاعها راهو ولا 800. les tailles بقات 44 46 48 ممكن تلبس 50 parce que راهي لباسه. زيدي يا فاطمة. ها كاين البنات هذا الموديل ثاني راهو ولا 800. فيه trois couleurs. les tailles تاوعو يلبس من 42 حتى ل 50. الموف تباعته. هذا ال prix تاعو راهو ولا 800. هذا راهو جاي chargé. ما عندكمش تاع 200 تاع الزواوله، ما قدرناش اختي والله يا اختي غير 500. وقلت لكم والله غير راهم قل من les prix تاعهم في اسطنبول صافي. يعني هذا هو الشيء اللي قدرت عليه، وراهو والله فوق طاقتي. شوفوا البنات هذه راهي ولات 800. les tailles تاعها من 42 حتى ل 50. كاينين حبيبتي تاع 500 هما اللي راهم عندنا اقل شيء. يعني ها هي فيها quatre couleurs، ال mauve ال bleu ال noir وال vert. خلاص زيدي هذوك الميدي. فاطمة وين درتيهم الميدي؟ يعطيك الصحة اختي، ربي يبارك في رزقك. شكرا حبيبتي، وان شاء الله ربي يقدرك وتجي تشري من عندي. كاينين البنات هذو راهم ولاو 650. هذو ولا ال prix تاعهم 650. زيدي les modèles الاخرين. ها هم البنات les modèles هذو راهم 650. زيدي ال vert هذيك، هاي باللافي. وعليكم السلام حبيبتي. هذو راهم 650. زيدوا البنات. البنات هاي السلعة راني مازلت نعدل، هذه سلعه جديدة ان شاء الله، دخلت سلعه تاع دبي و تاع اسطنبول نهار 3 ان شاء الله يلحقوا. بصح لي فيها تاع اسطنبول presque كل سواري. غدوه ان شاء الله نزيد ندير لكم ال live على العبايات. كاينين البنات هذه راهي 700، ثاني موديل 4. هذه قلنا 700. سلعة top ومعاملتها بالله يبارك، ربي يبارك في رزقك حبيبتي. شكرا. وين المحل اختي؟ رانا تحت لوتيل تاع زيدان، en face الكايطه اللي بعتي و en face التيجنان سبور، رانا ثم. زيتي كاين البنات هذا الموديل راهو 500. هذا راهو solde 500. ايمان امونه ما جبتش قش خارجه، ما كانش، ما جبتش، جبت غير العبايات. هذا راهو 500. ثاني فيه les tailles، هذا ثاني لبس حتى ال 40، من ال 40 حتى ال 48. ال prix تاعو 500. البنات اللي ما لحقتش بال live راني نخليه في la page، عاودوا تفرجوا. اللي عجبتها حاجة تقدر تكوموندي. وشني نخدم بال CCP. هذا راهو 500 ال prix تاعو، فيه من 40 يلبس حتى ال 48. واللي ما لحقتش بال live les modèles الاولين تعاود تتفرج. دوك نخلص. زيدي ندبت لي. دوك نخلي لكم ال live في la page، عاودوا تفرجوا، شوفوا les modèles، شوفوا les prix. كاين البنات هذا الموديل، هذا ثاني راهو solde 1,000,000. هذا راهو la qualité الاولى premier choix، يعني الموديل الاول مش ال copie تاعو. قماشو ثاني 4، les perles تاعو حطه. شوفوا هذا بقاو les tailles تاعو يلبس من 44 حتى ل 50، من 44 حتى ل 50 les tailles تاعو اللي بقاو. قلبيها ندى دوري. شوفوا راهو chargé ثاني في الظهر. هذا راه 1,000,000. هذا ندى قدرادي نمتريني. هذا كاين البنات هذا الموديل ثاني راهو 500. هذا بقات la taille 44 46 48 يتلبس 44 46 48. هذا راهو 500. يعني la plupart تاع الموديل تاع اليوم راهم 500. زيد تاع الفرساشي هذا كاين البنات هذا الموديل راهو ولا 800 ال prix تاعو. هذا ثاني فيه les tailles لبس من 40 حتى لل 50. هذا ولا 800. فيه quatre، فيه trois couleurs، فيه ال gris وال beige وال noir. les tailles تاعو من 40 حتى لل 50. ال prix تاعو راهو 800. زيدي. هاد ما نعتناهاش هذيك. كاين البنات هذا الموديل ثاني راه ولا 800، جاي chargé. هذا راهو كان 1,300,000 ولا 800، في trois couleurs، quatre couleurs و noir، فيه ال gris، ال vert، ال noir و ال bleu. العبايات وقتاش تحطيهم تاع دبي؟ غدوه ان شاء الله، غدوه ان شاء الله ربح. même العبايات تاع دبي جبت كل حبه زي، يعني اللي تلبس حبه ما كانش خوتها، فهمتوا؟ يعني حبات unique، موديلات 4 جبت لكم، خيرتهم لكم بالحبه. هادو البنات راهم solde 800، ثاني موديل 4. صاي هذه ولات 650 اختي، هذه الفاغ. ها اني وريتها، اللي ما لحقتش بال live تعاود تتفرج. هذه ولات 650. كاين هذا الموديل ثاني راهو ولا 500. صاي جيبي مع هذاك تاع الفيرساشي ان شاء الله. انا حابة عباية نلبس وحدي. ارواحي حبيبتي تلبسي ان شاء الله غدوه ان شاء الله ارواحي. كاينين هادو les modèles ثاني راهم ولاو 700. اوه هذا ولا 700 البنات. ثاني موديل طوفي les tailles من 40 حتى 48 يلبس، ممكن 50، ça dépend les 50 تجي تقيس. حطي العبايات هذه العشوه نجيو نديو منهم. شوفي حبيبتي والله ما مازلت ما عدلتش السلعة، وصلت اليوم على 4 تاع الصباح، يعني 4 تاع الصباح به دخلت للدار صافي ما عدلتش، مازلت نعدل. غدوه صباح تحبوا ان شاء الله مرحبا بكم. هادو راهم 700. زيتو الحمد لله على سلامتك حبيبتي، شكرا ربي يحفظك. كاين البنات هذا robe caftan راه ولا 1,000,000. ثاني موديل هايل. خلاص هو هذيك كنا عدناها. البنات اللي ما لحقتش بال live تعاود تتفرج. كاينه هذه ثاني ها هي ولات 1,000,000 جاية midi. ربي يعاونك الاخت، شكرا حبيبتي. البنات رانا نعتنا les modèles كامل، هذو اللي نعتهم لكم الاولين راهم solde. دوكا نوري لكم les modèles اللي جبتهم معايا، موديلات تاع العيد quatre modèles، يعني مازالوا ما دخلوش. هذا دخلوا عاودتو بزاف اللي بعثوا لي عليه خلاص، وراني عاودتو هذا الموديل. هذا فيه les tailles لبس من 40 حتى 48. هذا البنات اللي تحوس عليه راهو عاود دخل وكمية قليله يعني. هذا فيه les tailles من 40 حتى 48 يلبس. زيدي نادا. وكاينين trois modèles دخلوا جدد دوك نوريهم لكم. شوفوا البنات هذا الموديل top يعني روعه. شوفوا حتى انا عجبني بزاف هذا. شوفوا هذا راهو ال prix تاعو 980، موديل جديد، ال prix تاعو 980. هذا فيه les tailles، لبس من 40 حتى 48، ال prix تاعو 980، موديل جديد. زيدين هذا. كاينين ثاني دخلوا موديل راهم داير ضجة في الجزائر complet يعني. هذا هو، هذا البنات جاي trois quarts، يعني هذا الموديل كاينه اللي تحب تلبسو style robe تاع خرجه، يعني style جلابه style. هذا جاي trois quarts، فيه les tailles لبس من 40 حتى 48 50. قلبي انا دا دوري. شوفوا البنات هذا الموديل راهم داير حاله. اللعبات نحطها مصباح. هذا قداه قلنا ال prix تاعو؟ هذا راهو 880. هذه اللي تحب تلبسها style تخرج بها يعني. زيدي الموديل الاخر هذا. كاين هذا ثاني، هذا ثاني فيه les tailles من يلبس من 42 حتى ل 50. مليح ان شاء الله نكون عندك ان شاء الله حبيبتي، مرحبا بيك. هذو هما les modèles تاع اليوم. اللي ما لحقتش بال live ماذا بها تعاود تتفرج تشوف les prix، راهم presque les robes اللي عندنا كامل بالتقريب راهم ولاو 500، يعني تقريبا كامل ولاو 500. كاين ثاني هذا الموديل، شوفي هذا راهو ولا 700. هذا يلبس من 42 حتى ل 50، يلبس من 42 حتى ل 50 ولا 700. كاين هذا ثاني بقات حبه، هذا ال noir راهو ولا 900 chargé. هذه les tailles تاعها 42 44. صاي ندى اللي ما لحقتش بال live تعاود تتفرج تشوف les modèles اللي راهم متوفرين، وان شاء الله تزورونا اليوم. ان شاء الله رانا نغلقوا على الساعة 7:30 ان شاء الله. مرحبا بكم كامل. تاع les fleurs فيه الالوان، الموديل تاع les fleurs هذاك هو دايرو couleur وحده. البنات نخليكم بارطاجيو شوية ال live، وغدوه ان شاء الله نزيد ندير لكم live على العبايات اللي دخلوا، les pochettes soirée اللي دخلوا. مرحبا بكم كامل.